عسلامة ومرحبا في الفيديو متاع اليوم. donc باش نحاولوا نصلحوا exercice جديد كالعادة، مازلنا في ال formation basique. كان كنا صورنا des vidéos في ال construction soudée، ان شاء الله كل مرة باش نصوروا des vidéos في thème معينة باش نوعوا، معناها ما نقعدوش نخدموا كان الجماعة اللي هما مازالوا des débutants، au même temps العباد اللي هما ال niveau نتاعهم في ال SolidWorks ويستحقوا ال SolidWorks، donc ينجموا يتعلموا. كالعاده l'énoncé d'exercice تلقاوها sur le groupe Tunisia SolidWorks User Group. اذا كان تحبوا تحضروا les formations، les événements، كالعاده بلاش معانا في ال TN SWAG، donc اجاو نبداو مع بعضنا. كالعاده باش نختار le plan نتاعي، وفي ال plan نتاعي باش نرسم l'esquisse نتاعي، donc نحط روحي normal على l'esquisse نتاعي. به لهنا باش ناخو deux lignes de construction، donc هذه ال ligne الاولى هوبا وهذه ال ligne الثانية. OK، deux lignes de construction، باش نختارو ligne فيهم باش تكون هي ال ligne de symétrique الاولى، donc par rapport هذا. باهي و OK، هكاي حضرنا ال pièce نتاعنا. باهي اللي نحب نقولو انهم هذوما الكل قد قد، معناها هذي قد هذي، donc هذوما زوز قد بعضهم. OK، قد قد معناها هذوما كلهم قد بعضهم بحكم هذي symétrique لهذي. باهي شنحب نعمل؟ donc باش نجي لهنا، باش نمشي لل congé، عندي rayon لهنا وعند OK وعندي rayon لهنا، الزوز ال rayons هذوما ب 10، نقولو OK. donc عندي congé غاديكا ب 10 ب 10، وعندي deux congés اخرين، congé لهذي، OK، congé لهذي زادا mais مش ب 10، ب rayon 6، نقولو OK. donc ال rayon تاعنا 6. باهي، توا ال distance ما بين ال point هذيا وهذيا هي 16، donc ال distance هي 16. OK، donc ال distance تاعنا هذي 16 هوني و 16 هوني. باهي شنيا اخر باش نستحق؟ OK، donc هذيا، donc هكايا باش تكون هكا. باهي، نحب نقولو انه le point هذيا appartient l'axe هذاك، coïncide. OK، donc coïncide مع l'axe هذايا، donc لقيت حاجة كيما اللي انا حاجتي بيها. باهي donc باش نرسم les cercles نتاعي، donc عندي cercle هوني diamètre نتاعها 6.5، وعندي cercle أخرى هوني ال diamètre نتاعها، donc ال diamètre نتاعها 9، donc هذيك 6.5 وهذه ال diamètre نتاعها 9. donc توا ال bossage ب6، donc bossage d'une valeur de 6 mm، عندها une valeur 6 mm. donc صار ال bossage نتاعنا. donc باش نختارو ال face هذيا وباش نرسمو على سكتش نتاعنا الجديدة اللي هي ال cercle الأولى، وبعديك عنا cercle أخرى، عنا cercle أخرى اللي هي ال cercle هذيا. OK، دخلانية، donc ال cercle البرانية ال diamètre نتاعها donc عنا 18. OK، باهي، juste هذي ما اذا كانها ما معناها ne coïncide pas، donc juste نبدلولها ال diamètre نتاعها، اللي هو باش نحط ال diamètre نتاعها 12، diamètre 12. OK، تقعد شنو المشكلة نتاعنا؟ OK، totalement contrainte مريقل، donc bossage extrudé، donc ال bossage ب 15 moins 6، donc 15 moins 6، 9 normalement. نقولو OK، صار ال bossage نتاعنا، donc صار ال bossage نتاعنا. OK، donc صار ال bossage نتاعنا. Donc juste نبدلو ال matériau نتاعنا، نجي ال matériau هنا ISI 1020 ونمشي propriétés de masse، نلقى ال masse تاع ال pièce نتاعي اللي هي 34.28 غرام. donc كانت هذه الفيديو نتاع اليوم، نراكم في فيديو اخرى.